انتم ها ال passeport ديالكم، الدولة ديال المافيا، الدولة اللي حكمها محمد السادس الديكتاتوري الفاسد. ها ال passeport ديالكم، ها الوثيقة اللي كتثبت بانني مغربي. انا كنتخلى على ديك الجنسية تاع الكلاب، ديك الجنسية ديال الكلاب اللي ما كتشرفناش، والسمعة ديالها ولات العاهرات والحشيش والسحور. الله ينعل والديكم الكلاب، معتقلين الشباب وداخلين عليهم ديورهم وداخلين على النساء ومختطفين الشباب، ضاربين الحقوق ديالهم الكلاب. ها ال passeport ديالكم، ها انت محمد السادس المواطنين، ها انت المواطنين بديتي كتفقدهم الكلب. الكلاب حاكمين دولة بالمافيا، الكلاب حاكمينها بالزرواطة، حاكمينها بالزرواطة الكلاب. الله ينعل والديكم. ها ال passeport، ها ال passeport ديالكم الكلاب المجرمين يا دولة المافيا. الله ينعل والديكم الكلاب، خطط في الرجال وخطط في الشباب، داخلين عليهم المنازل ديالهم، طلعين الزفزافي والاصدقاء ديالو في هليكوبتر بحالهم ارهابيين. الله ينعل والديكم يا دولة المافيا، يا دولة الكلاب. ها ال passeport ديالكم، ها هو.